والاخر راه في الدوزانه ومقلع. وين راك رايح شنقريحه؟ رايح لمصر. ايه روحت عند ام التطبيع en personne. هم شي قلت قطعنا له علاقات مع المغاربة على جال التطبيع. واش راك واحد دير ثم؟ نخ صار واحد دير هو التصويره. وبلا ما نقول لكم انا، روحوا راقبوا الصور، الصور اللي محطينهم باللي في الامام، هادو في الصفوف الاولى اللي محطينهم. شفتوا هذا الدور في الاخر مع السيسي وكاع. ما تقولي لا فوتوشوب لا والو، روحوا راقبوا الصور اللي راهم ثم. انتم انا طلقوا بلا les couches هذوك. انا نضل نهضر لكم والسيد موش يشدها، موش يشدها، موش يشدها، vraiment موش يشدها، ما راش يقدر يحكمها. مانيش نعيبوا عليه اذا كان هذا مرض ولا، احنا مانيش نعيبوش على المرض، بس ماهوش قادر يحكمها، ماهوش قادر يشدها. روحوا شوفوا تصور دوك القزوميه هذاك تشوفها، ماهوش قادر يتقطر، لا يتقطر، ما يقدرش.